هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. للبدء في تغيير بطارية لابتوب في 17tce100 يجب أولاً التأكد من أن لديك الأدوات المناسبة. ستحتاج إلى مفك براغي صغير ووسادة مضادة للكهرباء الساكنة وبطارية جديدة متوافقة مع النموذج الخاص بك. قبل الشروع في العملية يفضل إجراء تشخيص مجاني لجهازك للتأكد من أن المشكلة هي بالفعل البطارية. يمكنك الاتصال بأحد مراكز الخدمة المعتمدة أو استخدام خدمة التشخيص الذاتي المتاحة على موقع أشهر. بعد التأكد من ضرورة تغيير البطارية اتبع الخطوات التالية. 1. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصله عن مصدر الطاقة. 2. إزالة الغطاء الخلفي باستخدام مفك البراغي. قم بإزالة البراغي التي تثبت الغطاء الخلفي للابتوب. احرص على الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن. 3. فصل البطارية القديمة. بعد فتح الغطاء ستجد البطارية مثبتة في مكانها. ابحث عن موصل البطارية وقم بفصله بلطف. تأكد من أن كل شيء مفصول قبل المتابعة. 4. إزالة البطارية. اسحب البطارية القديمة برفق من مكانها. إذا كانت مثبتة بإحكام يمكنك استخدام أداة بلاستيكية للمساعدة في فكها. 5. تركيب البطارية الجديدة. قم بإدخال البطارية الجديدة في نفس المكان الذي كانت فيه القديمة. تأكد من تأمينها بشكل صحيح. 6. توصيل الموصل. بعد تركيب البطارية أعد توصيل الموصل بحذر. تأكد من أنه مثبت بإحكام لتجنب أي مشاكل في التشغيل. 7. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. ضع الغطاء الخلفي للابتوب مرة أخرى وثبته بالبراغي التي قمت بإزالتها سابقا. تأكد من عدم ترك أي براغي خارجا. 8. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من جميع الخطوات قم بتشغيل اللابتوب وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل صحيح. إذا كانت هناك أي مشاكل يفضل العودة إلى مركز الخدمة للحصول على تقدير التكلفة قبل الإصلاح. يمكنك استخدام خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل العملية. اتبع هذه الخطوات بدقة وستكون قادرا على تغيير بطارية لابتوب في 17tce100 بنجاح. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.